فيديو جديد غنشوفو فيه دورة جديدة وهي دورة جيكويري. جيكويري شناهي؟ بيبليوتيك، يعني مكتبة الجافا سكريبت، مساعدة الجافا سكريبت. الا كنتو قريتو الجافا سكريبت غتحتاجو بزاف جيكويري. جيكويري الدور ديالها هو تسهيل العملية، يعني كتكتب كود صغيور هو عنده مفعول كبير. يعني تقدروا تمشيو موقع تكتبوا جيكويري، موقع ديالهم انا نخلي لكم هذاك تحت في الديسكريبشن اللي غتحتاجوه. هذا هو موقع جيكويري، يعني المقول ديالهم رايت ليس دو مور، يعني كتب شويه و بيرفورمانس راه كبير. يعني كنتمنى الفكره تكون وصلت، يعني انها كدير بزاف ديال الخدمه في الجافا سكريبت. يعني بلاصه نتوما تكتبوا واحد الكود طويل نتوما تبرمجوه بوحدكم، هو ديجا كيكون مبرمج وانتوما فقط تعيطوا عليه. بحال مثلا شي برنامج كيدير شي عمليه مثلا كتلقاه هو جاهز، انت فقط كتعيط عليه باش تسهل عليك العمليه ديال الكود ديالك باش يكون اسرع، حتى كتساعد في اننا كنقتصدوا من لا ميموار، وحتى في الخدمه كتكون سهل. اشنو تحتاجوا واحد اللين، هذا هو اللي فيه جيكويري، وكتجيو وتحطوه هنا في الهيد، وهنا لداخل السكريبت غنكتبو جافا سكريبت عادي. وكاين جافا سكريبت ديال هادي في شكل، ولكن تقدروا تكتبوا داك الجافا سكريبت البروغرام ديالكم وتزيدوا عليه الجيكويري. يعني شنو كيحتاج الجيكويري؟ كيحتاج هو بحال السي اس اس، هو بحال السي اس اس البلان ديالو هو كيعتمد على لي سيليكتور. يعني شنو هو الشيء اللي غندير عليه واحد الايفيرمون، بوطون مثلا هو اللي غندير عليه ايفيرمون، وشنو غيدار عليه. انا غنكليكي مثلا، عندي انا مثال هنا غنكليكي انا على هادي، انا بغيت نكليكي على هادي مثلا، هادي ما تبقاش تبان لي. يعني السي اس اس خصك تقول ليه مثلا هذاك بوطون ولا شي لعيبه كليكي في الجافا سكريبت وتحول السي اس اس هذا، تحول ديسبلاي ديالو نو. يعني طويل خصك تبقى دير سي اس اس في الجافا سكريبت، يعني غتجي طويل. هنا شنو غنحتاج؟ هنا غنحتاجو فقط نعرفو نكليكيو بوطون ونحدو العنصر اللي بغينا يطرا عليه، وفقط نعيطو على لا فونكسيون اللي كترد ليا مثلا ما يبقاش يبان. الكود كيفاش كتكتب؟ ساهله، كدير دولار، كدير دوكيمون دوكيمون بوان ريدي يكون مساعد، كتحل هادي كتكتب فونكشن تحلها هكا. دابا كتبدا تدخل هنا، كنجيو نحددو شنو هو العنصر اللي غنديرو عليه الايفينون. مثلا هاد البوطون الاول كليك، كدير نفس العمليه، كدير هكا وكتحددو باش نعرفو هاد البوطون محددو بواحد الاي دي في سي اس اس. كيفاش كنا كنديرو ليه دياس بيت سميتو. قلت لي هذا شنو غندير عليه؟ انا غادي ندير عليه كليك، انا غندير عليه واحد الكليك. كتكتب كتحلها نفس الطريقه ديال كوير، كدير فونكشن كتحلها نفس ديك الطريقه اللي درنا قبيله. لداخل منها كنقولوا على من بغينا يطرا هادشي. يعني من بعد ما كليكيت شنو بغيتو يطرا؟ بغيتو مثلا التكست ما يبقاش يبان. شنو هو التكست؟ هو هاد هلو وورد كاين في هاد الباليز بي معرفه بهاد الاي دي، نديرو لها دياس بي ان نقطه. هنا فين غنجي الدور ديال الجيكويري. شنو غيدير لنا؟ كاينه واحد لا فونكسيون سميتها هيد كتشد هذا مكتبقاش تبينو ليا. غنتيستيو دابا، شتي مبقاش بالي، ني كليكيت عليها مبقاش بالي. نشوفو في الكود شنو كان كيطرا علينا. ندخل لا كونسول ليليمون. شوف عندي انا هلاو، شنو غنكليكي عليه؟ شو انا غيتبدل؟ شنو انا هنا نكليكي؟ شوفوا تزادت هنا ستايل، تبدلات هنا في ديسبلاي ولات نون. شوف ما كانت ولات. شوف نرجع للاول،
هذه هي العمليه. دابا كون ما كانش جيكويري نتايا خصك تبقى دير في جافا سكريبت وما عرفت شنو هو. يعني جيكويري دارت هاد العمليه بوحدها، فقط اننا عيطنا على هاد لا فونكسيون. نقدروا نديرو بوطون اخر يكون عليه ايفينمون اخر، يعني نفس الطريقه نديرو على هاد بوطون دو. يعني مثلا نديرو هكا، نبدلو حنا هاديك نسمينا هذاك بي تي دو، نديرو عليه تا هو نفس ليفينمون. مثلا كليكي على واحد هاي ما يبقاش يبان، وكليكيت على دو حتى هو غيطرح حيت عطيتهم نفس الصالح نفس لا فونكس. كاينه واحد الفونكسيون اخرى سميتها شاو، يعني بين ليا، يعني ديسبلاي كود وما كيبقاش نو كيولي ايرلاين ولا بلوك. يعني الا درت هاك شوف ولات انا مابقاش كيبان. شنو غندير كليك دو شوف ها هي بانت. حيد لي هذيك ديسبلاي نون، حيدها لي شوف انا حيدها. شو الفرق؟ يعني هذا هو الضوء ديال الجيكويري. يعني خصكم تعقلوا مزيان على هاد ستركتور. شنو دوكيومون ريدي فونكشن بي تي كليك، يعني هذا عنصر. هذا ملي كتبدا البوطو يعني تقدر دير بزاف ديال ليفينمون بعد ما كليكيش هذا يقدر وندير بزاف. يعني هنا اي حاجه دخلتها هنا الطراليه من بعد ما كليكيت على هاد بيت، وهاد بيت عنصر واحد اخر، وهذا بوحده واحد اخر. شوف هادشي اللي كاين في هاد الفيديو ديال اليوم، فقط مقدمه وشرح بسيط. كتمنى يكون عجبكم.